تصيروا fans، نشروا على هذا الشخص او هذا، مو تلزقون بواحد هيك، ما تجيبون مشاهدات، ما تحصلون دعم، او قصدي يعني هاي حسابكم يصعد هواي. شكرا شباب. شو حصان انت؟ جاي احاول اصعد، انشر كل يوم 3 فيديوهات باليوم. جاي روحي اليوم سويت لكم 3 فيديوهات. شباب ليش تقولوا لي لا تنشر عن الدكتورة؟ وناس تيجي تقول لا تنشر عن الدكتورة. خالتي يا امي، امي ثوري. شنو قمت تدلعوني القاب؟ شنو هاي الشباب؟ شو اشتغل شباب؟ ما عندي شغل. منو ما يقبل؟ منو ما يقبل شباب؟ شنو؟ شو سد القضية بعد لا تنشر. هاي شنو هاي؟ وين السبب؟ هذا واحد، غلقوها ملفها ولا تخاف عليك. شنو غلقوا ملفها؟ لا ما غلقوا شباب، ما غلقوا، رجعوه مرة ثانية. ما طلع موجود، لازم ننشر بعد، نستمر. ما غلقوا، ايش بيكم شباب؟ رجعوا فتحوا مرة ثانية. ما طل فتحوا ياخذوني يعني على مود انشر، ياخذون شكوى الناس تنشر. خالتي نايمة الشباب، نايمة بالوحدة ب12 تفتح لكم اظن تقعد. خالتي باكر رايحة اعلان اظن، ما ادري وين، ما قالت للصديق، نسيت اقول لها يا مكان. هي قالت لي من اسد البث اقول لك، بس نسيت اقول لها يا مكان. شباب ما لي مستقبل بالدراسة، صدقون ما لي مستقبل بالدراسة. أظن ببغداد، ما أعرف، ما متأكد. أقول لك قولوا، جا أقرأ رسائلكم، قولوا شي، مو تقول راح أقول لك شغلة أو عندي سؤال، لا لا تقول عندي سؤال أو هاي، قل لي الشغلة وأنا أجاوب. لا تدرس هم. شنو لا تدرس هم؟ ما فهمت. ليش ولك نجحت؟ لا ما بعد ما طول النتائج، بس انا اول ترى راسب. ليش؟ لان انا طاح بالعربي والاسلامية. سوي تنظيف. هو يعني دائما ينشر قصايد، يعني انا اول مرة اعرف القصايد تجيب حسنات من عندكم. معقول صدق تجيب القصايد حسنات؟ كذا الرواديد اللي يقرون قصايد ايش قد يحصلون حسنات؟ لان قصايدهم تظل مستمرة ودائما ينشرون عليها. محتوى طبخ تنظيف بس، بس ما عندي شيء اطبخه، دائما اخذت اجيب سمك. يا اخي اظل انشر كل فيديو السمك ما يصير. دير بالك على لا شباب، ما اقدر انشر قصايد قرآن. ها اعتذر، هو القرآن يسمى قرآن بس هو ملا قصايد. القصايد هو الشخص الذي يخترع القصيدة، يعني هالقصيدة هو كتبها بيده، أما القرآن ما ستكتبه بيدك، ما يعتبر قصيدة، مو صح؟ شو لا تنسخون مال الصين رجان، الصين كافي قد راح ما اخذ لك. شفتوا هذا سوى قصيدة على الدكتورة، قال يابان، خلاها يابان، الناس كلها تقول له يابان لو الصين. قصيدة مالته انا ما شفته، بس شفت هاي اللقطة من عندها. تشريب لحم باكر، تشرب لحم معقولة؟ لا لحم. شغل قصيدة؟ لا شغل ما شغل، هاي بس بالفيديوهات. وعليكم السلام، منورين جميعا. وين خالتي نايمة؟ اكو ناس هواي جات تجين جدد. خالتي نايمة شباب، خالتي نايمة. إيه، انظف البيت عادي. اروح للسوق؟ وين اقدر اروح للسوق؟ غير يطفي النت، لازم اخذ راوتر وياي عشان ما ادبر التسوق، يعني اروح السوق وهاي. اخيرا واحد قال لي اطفي البزازين، كفو. ليش ما خلي امك عايشة هاي؟ يا عافية شباب، لا تسوون هيك، تنسخون او شي. شكرا تام. كم واحد منكم متخرج شباب؟ رجاء كم واحد منكم متخرج؟ ويقول لي التخرج مالته شنو يعني؟ يعني شي درس؟ او اكو ناس بس تحافز من عندكم. قلت كم واحد شي تعينتوا؟ زين شي تعينتوا؟ اوكي اكو ناس شاطرة مو مثل غبي. شي تعينتوا شباب؟ انتم كلكم يعني طلاب، انا عبالي كل اللي يتابعوني عجايز. انتم عندكم رياضيات ومدرسين صرتوا. جواني العاد ليش ما انجح؟ اتوقع راسل لان بالعربي، اما اكو مواد صعبة مثل الرياضيات الصعبة. اجتماعات شوية حليت ميتها زين، خريطة رسبتها وهاي. وين اروح يحسن؟ ما احكي الناس انا. بلطعت راسب زين، بلطعت راسب شلون؟ شو الرياضيات شلون تنفهم؟ شو ما افهمها اني، اريد احفظها حفظ بس ما جاي افتهم. الرياضات صعبة، الرياضة كلش صعبة. اقرا على اليوتيوب بس ماكو فايدة. شكرا سجاد، بس ليش حاط صوت ابني؟ ما فهمت. رياضيات افهم؟ لا الرياضيات صعبة شباب، كلش صعبة الرياضيات. على شو كنت اطلع ناجح بيها؟ يعني الشغلات اللي قلت عليها سهلة رسبت بيها، وقلت عليها صعبة نجحت بيها. هاي صدمة كبرى تصير. هذا اللي يحشش بالرياضيات؟ أنا صف الثالث متوسط. اكو واحد عمره يعني كبير، أنا ترى شباب كبير، بس يعني أنا ما تدرون ايش قد درست بالمدارس، يعني كل صعبة. يعني عانيت بدراستي. حتى دخلوني ترى شباب، دخلوني مسرع، لأن رسبت هواي سنين بالثالث، ابتدائي، ثالث ابتدائي رسبت هواي، فدخلوني مسرع، خلوني أدرس رابع وثالث، ومن نجحت من الثالث خلوني أدرس خامس وسادس، نبى ودوني قبل لا المتوسطة من نجحت، بس حتى بالمسرع رسبت. ايه عمره 20، عمره 20 شباب، بعد لا تسألون عن عمره. اوكي، كل ما افتح بث تقولون ايش قد عمرك. مواليد 2005. يا اخي المعلمة لسه اتذكر هذيك المعلمة كسرت ايدي بالصوندة. يبو اجي ما حافظ شباب، اجي ما حافظ كسوان الكسوة. ليش ما حافظ لك؟ ها؟ بس ملتين تلعب، اصلا ما العب، بس قاعد بالبيت اتابع تلفزيون، اتابع توم وجيري، اتابع شون شيب الطليان، او انتم تعرفون ذا الطليان كانوا يبدون على ذيش القناة MBC 3. وش تريدين نروح منا؟ البسون شو terbiyesiz، هالبزون terbiyesiz. يلا ولي بس عم جبتها، عم اجيب كم مشاهدة. يلا ولي وليك كلبت بعد ما تروح. يا اخي اتمنى اتخرج، اتمنى اتخرج، ما اقدر. اذا اشوف ايش قد اقدر اوصل يعني، حتى لو لا تعينون عادي، بس اشوف شو اتخرج عم اضل افتخر بيها. حتى واحدة من الانجازات سويتها بحياتي اني تخرجت. ما عندي شي يصير يعني بالدراسة، ما عندي تعيين مناسب، ما عندي تعيين مناسب، ما اتوقع اني راح اتعين مدرس ولا اي شي. ولي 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 طاح الحظ، هاي بزام مستهترة خرمشتني. ثلاث شباب، ثلاث متوسط، هم صايرة عركة بيناتهم، واحد يهاجم الثاني، هذا هيك سوى وهذا هيك سوى وهذا هيك سوى، واني دايخ راسي بس من عندهم. لا لا شباب ما اصلا، بس هالضوء جاي يضوي على عيوني. يا اخي لا تدزون دعوات. هاي الضوء شوفوا سياحة دنيا تروح، شفتوا راحت عن عيوني. يا شباب وين اتزوج بعدنا عمر 20؟ ايش بيكم؟ وضعنا موت. هاي بالزوجة الشوخر وهي قاعدة. ليش البزونة الشوخر؟ انا ابد ما فكرت بالموضوع، ليش هي الشوخر وهي قاعدة؟ وردة شكرا وردة، انت دائما اشوفك تدعمين وردة. هاي حاطة وردة بيضاء وانا حافظها. ترى انا احفظ المتابعين مو عبالكم. هسه هاي مال شو اسمه علاء المهدوي، هاي واحدة من فانزاته جايتني هنا بالبيت. اما هواي اشوفها بالبيت دائما تجي. هاي مال علاء المهدوي، مدري ما حاطين صورة نفسها ما ادري. وين احوت؟ ما تقول وين احوت. شكرا شباب القبعة، شكرا الدعم. واخر وليك البزوم استتى، واخري واخري. هاي البزوم ما ترضى تولي ولي ولي ولي، ما له خلق اقوم منه، فاتح بيت. عودي بعدين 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 من اسد البث. شكرا الفراشة شهيدة. شباب انتم ليش تحطون صور مزيفة؟ هاي مو صوركم كلكم، لو واحد حط صورته حقيقي. ليش؟ واخري. لا انا شباب ما احب الطوبة، كلش مزعجة الطوبة. بش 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 حشمرك. واخري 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 واخري. جايب تنصح شكرا على القبعة. صار عندي شارب، أنا عمري ما صار عندي شارب. تابع ايه على المدى، تابع واشوف له فيديوهات، بس مو بهذا حسابي، يعني حاط حساب بس القصايد الحسينية وهاي، يعني ما تابع بهذا حسابي، يعني أتابع كل الشيوخ بس بغير حساب. حساب احطه بس للقصايد والدين وهاي. واخري فهدو، وين فهدو؟ كم واحد يحب فهدو؟ هذا اللي صعد ويا علاء. الإضاءة أخاف ينحضر البث إذا الإضاءة مو قوية. فهدو شرد شباب، ما اقدر اتابعكم انا. اكو ناس سويت تقول لي رد المتابعة، ما اقدر اتابعكم انا. يا ترند العيون، ما اعرف هذا ترند. شوف الظل. ذب البزازين. لا شباب لا، رجاء لا. قلبي لا طبعا اسمه المساكين. وش ملختيني سيسادة فلش وخري. شنو يقولوا يذب البزازين وانا بقول يذب الكمامة. وين اذبها؟ اي قمت تقلدوني. ما اقدر ارد المتابعة شباب، ما اقدر. هذا حرف ال R، ما اقدر ارد المتابعة. مزاجية، ليش مزاجية؟ مزاجية. شو اسحب؟ اكو ناس على مود تعرف وانت تاخذ. لا شباب ما اسحب الدعم انا، حط الدعم بخالتي. عود من اسحب انا بعمر ما ساحب الدعم. يريد له سيارة جديدة وتولي. يا اخي هناك كنت افتح بغرفة خالتي حلوة، هناك اكو ضوء وهاي وكل شي، وجهي منور يعني، بس هنا ظلمة. شباب لا تقولون اي شيء على خالتي، رجاء رجاء لا تقولون اي شيء على خالتي ولا تجيبون طاريها، يعني بس الشغلات الزينة جيبوا طاريها، شغلات ثانية لا تذكروها بالبث. لا تنزلون، ما محتاج أنا ما أريد. يعني هو حتى أنا نزلت أقول له رحم الله والديك شكرا حبيبي ما قصرت وهاي دعمتني وخلصت فلوسك وفلست، نوبة تروح تقعد هناك بالتقاطع تجمع فلوسك اللي خسرتهن. هاي شو يصير يعني مثلا؟ شنو ردة فعل يصير؟ هو أضاء الشكرة ومدحه وهاي والتطيب وكلاوات هيك كلاوات عمدته. ثاني يوم من يحصل بعد أكبر منافق. أنا أكبر منافق. مواليد 2005. شو لا تدعمون بأسد الرجال ولا تدعمون شغلات غالية، يعني انتم تدعمون على قد يعني مبلغ هيك وردتين ثلاثة بس، لا تدعمون هواي تخلصوا فلوسكم صدق. ما اريد هيك، انا ما احب واحد هيك يدعمني. شكرا. شو اسمها؟ دودة؟ دودي؟ ما اعرف اقرا اساميكم. شكرا. روح. هلو عطر الورد. شي شباب انا مسكين كبس. لا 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 تكبسون. وصلنا 200 تكبيس وجهاز هابط من البداية ما فتحت هبط الجهاز. انا قد هنا اظن هناك اضاءة زينة. ميلاد شكرا ميلاد. واخري ولي شو اخري؟ اخ ما ملختني اظافرها هاي حادة تملخ. هكتب بزون زعجتنا هاي. تعاطف وياها كان عنها متعورة. أثير جاي عم أثير. هذا واحد من الفانزات اظن، ما ادري هو اسمه اثير صدق. ذب البزازين. لا شباب لا، شنو هاي؟ ودي امدح بيكم وهاي ولكم عافية وما تقصرون التكبيس وهاي، حتى ما اخليكم تتعبون. هاي طعن، هذا طعن بيه. كل شو ولا بزازين. ما ادري اعطاني حيد السنة. راحت عيد السنة. هو اظن حيدة، ما ادري. يدرس، خلصنا امتحانات بس ما اعرف يوم توزعون النتائج. شكرا روح. لا مو هناك مستذئب، هناك وحش. شو مدري هنا تطلع مو حلوة، ما تلوق يعني. هاي هي. شو تريد يشوفون بعد؟ تريد يشوفون الشوارب المهلسة هنا؟ ما اعرف ازين. لا تحكي شي بالبث ابيض. ما اعرف ازين شواربي زين. تحيتي منها هنا قامت تنزف. دقيقة. زيت منها لحيتي. شنو السالفة؟ خصيت من ورا البزونة. قوم منا، كله بسبب خصيت. منها قامت تجري دم، منها قامت تجري دم، منها هنا تعورت. انا اكثر شيء انا تعورت، ما اعرف انزل زلقة قوية. هاي اخر مرة زين بوقت امتحان. اكو ناس تشوفني ترى بدون هذا وتعرفني، ما اعرف شلون تعرفني يا اخي. شلون ما اعرفه زين عمره 20 سنة، او واحد عمره 14 يعرفه زين احسن مني. يخاف الزيان كافي. لا شباب لا تكتبون ذبهن، ما ادري اتخلى عن ذني الغثيثات المزعجات البزازين. شفت ايش قد متحملهن؟ وين اشوف انتم فانزات هذا؟ انتم بيا مكان. هذا البسكويت هو نفسه لو هذا مزيف؟ ماكو فانزات الا البسكوت. شايفه هذا البسكوت بس. شكرا شباب. هاي بزان شباب، شنو هاي الوكاحة مال بزان؟ لا شباب ما نعسان كلش، الساعة 9 بعد وقت بس. لا شباب ما نعسان كلش، الساعة 9 بعد وقت بس. لا شباب ما نعسان كلش، الساعة 9 بعد وقت بس. البسكويت شكرا. وهذا fans الأصلي ما أدري. وش لا تعضين؟ ملختنا البزوت ملخ. اليوم من سويت السمك شباب، جبت سكينة صغيرة، أو ما يصير طبعا نقولها بليش. جبت سكينة صغيرة، هاي مال السمكة مال الظهر، تعرفوا هذا الحاد مال فوق الظهر؟ بس بدي هنا اثنين ايديا هنا بهذا الصفة وبهذا اللي هنا، بس هذا اكثر شيء قام يوجعني. ان شاء الله يطلع لكم الوحش. اخ هورتني، شوف هورتني. ما هو تبزز، مو قصة عورة قوية بس تبزز. ما مو واضحة العورة، ما عرفت ليش بس هي بزتني. قوم من هنا يا عمي، قوم ملختيني. شو مسوي لك انا؟ مو كل ساعة اعطيك شكل وكل ما كنت جبنا اعطيك. يشبه؟ لا شباب ما حد يشبهنا بالبيت، شيش ما يشبهني. روح ارفعوا درجاتكم، ان شاء الله يرفعون درجاتنا وننجح. هو راح امتحن. هسه اروح اكل شباب، هسه اروح اكل، بس هنا ما ادري دول جاي يصيحون. الشباب راح ادور شغل بس من يجي البرد، لان انا ما اقدر اشتغل بالحر، خاصة لازم كل شوي اشرب ماي، ما اقدر. ما اعرف شلون صار بيه مثل خالته، هو كان بعدنا صغير. يلا جاي يعاني نفس ما عانت خالتي او اكثر. اني احس روح اكثر من خالتي، ما اعرف ليش. شكرا حسن الورد. هو محصلت ورد حسن، مدري انا قرأت اسمه غلط. ايوه هذا اسمه مسلم، بس يدلعوني سلوم اصدقائي، فحبيت اسمي نفسي بالدلع. شكرا فراولة، شكرا دبا اي واحد دعمني، شكرا لكم جميعا. ما اقدر اضايق كسر، اقول لازم اقرا الرسائل مال المتابعين. لا يلقبوني اثير مثل شيشين. شيشين هو مو اسمه حقيقة، هذا لقب احنا لقبناه. منو انت مسلم؟